وصفة قوية جدا فعالة تشد الوجه بسرعة، تعالج شيخوخة الوجه، ممتازة لكل أنواع البشرات، تجعل البشرة شابة ومشدودة خالية من التجاعيد والخطوط التعبيرية، تجاعيد البشرة وتجاعيد الرقبة وتجاعيد حول الفم والتجاعيد حول العين. الوصفة الأولى مكون معروف من آلاف السنين ومئات السنين، التين. التين يعيد بناء البشرة التالفة، فعال للتجاعيد والخطوط الدقيقة، يجدد خلايا الوجه ويحفز إنتاج الكولاجين. نحن في موسم التين، استغلوه. تابعي معي طريقة خطوة خطوة. ضيفي له ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. زيت الزيتون من شجرة مباركة، أقوى الزيوت التي تحمي البشرة من التجاعيد والتي تزيل التجاعيد العنيدة، تجاعيد العين والرقبة وحول الفم والوجه كامل. يمكنك استبداله بزيت جوز الهند. ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. نضيف الملعقة صغيرة من الشوفان العادي وهو الخرطال، ويمكن استبداله بدقيق الأرز. نستمر في الخلط. يطبق القناع على البشرة تكون نظيفة، يطبق على الوجه ودائرة العينين والرقبة وحول الفم وكل الوجه، يترك لمدة 40 دقيقة ثم يزال بعد ذلك بلطف بالماء الفاتر، وأعيدي غسل الوجه بالماء البارد وقومي برش ماء الورد أو التونر. ماء الورد إذا كانت بشرتك جافة، أما إذا كانت بشرتك دهنية استعملي التونر الخاص بالبشرة الدهنية. ثم قومي بترطيب البشرة بعد ذلك بزيت جوز الهند. كرري استعمال هذا الماسك 4 مرات في الأسبوع. إذا تبقى لديك منه يمكنك الاحتفاظ به في الثلاجة لأسبوع واستعمليه. ماسك ممتاز يشد الوجه ويزيل مشاكل البشرة التي تعاني من التجاعيد والخطوط التعبيرية. يعتبر بوتوكس طبيعي من زمن جداتنا ومذكور في القرآن الكريم. زيت الزيتون إذا اجتمعت مع التين تعمل نتيجة مذهلة للبشرة. سننتقل الآن إلى وصفة ثانية بالتين ممتازة للبشرة واقتصادية. حبة تين أزيل اللب منها. اهرسيها جيدا بالشوكة. ضيفي لها ملعقة كبيرة من الزبادي الطبيعي. اخلطي جيدا حتى تحصلي على قوام ماسك. يطبق الماسك على البشرة تكون نظيفة، يترك لمدة 20 دقيقة. اغسلي الوجه بعد ذلك بالماء الفاتر وكرري عملية غسل الوجه بالماء البارد وقومي برش التونر ورطبي البشرة. استعملي هذا الماسك 4 مرات في الأسبوع. نتيجته رائعة ويمكن الاحتفاظ به ل3 استعمالات وبعدها أعيدي صنع كمية جديدة. يمكنك مسك حبة تين هكذا بهالطريقة وتمسحيها على البشرة مساج من الأسفل إلى الأعلى، الرقبة، الوجه كامل، واتركيها تستريح في البشرة هذه المادة لمدة نصف ساعة. اغسلي الوجه بعد ذلك. الطريقة كذلك ممتازة. التين كنز للبشرة، له خصائص مذهلة لمكافحة التجاعيد العنيدة والبقع والشحوب وآثار الحبوب والندوب، كما أنها تقفل المسام، ترمم خلايا البشرة وتشدها، تجعلك تظهرين أصغر من سنك الحقيقي بسنوات طويلة. استعملي وصفات التين مع زيت الزيتون أو المكونات الباقية. اجعلي بشرتك شابة ومشدودة بأبسط المكونات المتوفرة في المطبخ، واكتبي لي رأيك في التعليقات. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. إذا عجبكم اعملوا لي لايك وفعلوا زر الجرس ليصلكم الجديد من وصفاتي الناجحة فور نزولها. شكرا بزاف وسلام.
وصفة قوية جدا فعالة، تشد الوجه بسرعة، تعالج شيخوخة الوجه، ممتازة لكل أنواع البشرات، تجعل البشرة شابة ومشدودة خالية من التجاعيد والخطوط التعبيرية، تجاعيد البشرة وتجاعيد الرقبة وتجاعيد حول الفم والتجاعيد حول العين. الوصفة الأولى مكون معروف من آلاف السنين ومئات السنين، التين. التين يعيد بناء البشرة التالفة، فعال للتجاعيد والخطوط الدقيقة، يجدد خلايا الوجه ويحفز إنتاج الكولاجين. نحن في موسم التين، استغلوه. تابعي معي طريقة خطوة خطوة. ضيفي له ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. زيت الزيتون من شجرة مباركة، أقوى الزيوت التي تحمي البشرة من التجاعيد والتي تزيل التجاعيد العنيدة، تجاعيد العين والرقبة وحول الفم والوجه كامل. يمكنك استبداله بزيت جوز الهند. ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. نضيف الملعقة صغيرة من الشوفان العادي وهو الخرطال، ويمكن استبداله بدقيق الأرز. نستمر في الخلط. يطبق القناع على البشرة تكون نظيفة، يطبق على الوجه ودائرة العينين والرقبة وحول الفم وكل الوجه، يترك لمدة 40 دقيقة ثم يزال بعد ذلك بلطف بالماء الفاتر، وأعيدي غسل الوجه بالماء البارد وقومي برش ماء الورد أو التونر. ماء الورد إذا كانت بشرتك جافة، أما إذا كانت بشرتك دهنية استعملي التونر الخاص بالبشرة الدهنية. ثم قومي بترطيب البشرة بعد ذلك بزيت جوز الهند. كرري استعمال هذا الماسك 4 مرات في الأسبوع. إذا تبقى لديك منه يمكنك الاحتفاظ به في الثلاجة لأسبوع واستعمليه. ماسك ممتاز يشد الوجه ويزيل مشاكل البشرة التي تعاني من التجاعيد والخطوط التعبيرية. يعتبر بوتوكس طبيعي من زمن جداتنا ومذكور في القرآن الكريم. زيت الزيتون إذا اجتمعت مع التين تعمل نتيجة مذهلة للبشرة. سننتقل الآن إلى وصفة ثانية بالتين ممتازة للبشرة واقتصادية. حبة تين أزيلي اللب منها، اهرسيها جيدا بالشوكة.